10 قضايا اختفاء اتأيدت ضد مجهول وكلهم مرتبطين ببعض. بتبدأ قصة الكتاب بإياد واللي شغال محقق في شرطة العاصمة، وبيتم استدعائه لدايرة شرطة صغيرة فيها 53 قضية اختفاء محدش عرف يحلهم، فبيستدعوا إياد إن هو يجي ويساعدهم. إياد بيكون متردد خصوصا إن السجل بتاعه مفيهوش ولا قضية واحدة معرفش يحلها، ولكن مدير الدايرة بيطلب منه إن هو لازم يساعدهم حتى لو يحل 10 أو 15 قضية بس. علشان كده إياد بيوافق. إياد صنف القضايا ديت ل3 رزم. أول واحدة هي 35 قضية عرف يحلها، وفي 8 قضايا سهل جدا إن هو يحلهم، ولكن بسبب إهمال الشرطة وهم بيلموا الأدلة اتأيدت ضد مجهول. مدير الدايرة لما سمع إياد بيشكك في مصداقية الشرطة اتضايق جدا، وقال لإياد إن هو لازم يمشي لأن هو عمل الواجب اللي هو مطلوب منه. ولكن إياد بيقوله إن هو مش هيمشي لأن هو عايز يحل كمان 10 قضايا اللي في الرزمة الثالثة واللي هم كلهم شكلهم متصلين ببعض. مدير الدايرة سمح له إن هو يحل بس 8 قضايا، ولكن قال له إن هيديله 5 أيام بس ويمشي بعدها، واوعى يقرب من 10 قضايا ولا يجيب سيرتهم تاني. وطبعا كل ده هتلاقوه في كتاب النداء للكاتب أسامة المسلم، وقولوا لي لو قريتوا الكتاب ده وإيه رأيكم فيه.